صراحة الخدمة سيئة هني في القهوة. أو يا الهيلق، يا الهيلق، ما تسمع أحاكيك أنا. شنو هيلك؟ تتشهى معاي؟ يا تهش معاك، يا معاك، يعني اكو حد غيرك بالقهوة دي يجيب طلبات حق الزباين؟ سلنهاك واليرحم والديك، لا تتشهى معاي كذي. الحين يبي شاي ولا لا؟ اي شاي ولا لا؟ لا، ابي green tea. شوف سلنهاك، انا عمري ما غلطان عليك، ليش يغلط علي؟ شنو green هذا شنو؟ يبي لي شاي، روح روح يبي لي شاي، يلا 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 روح يبي لي شاي، واقف بعد واسمع لي زين. سلنقة. شلنكح شلنكح، روح يجيب لي شاي، بعدين اسمع، غسل الاستكانه بالماي الحار، اخاف احد قبلي شاي شاي، والله ما والله العظيم ما تخليه الواحد حتى يعرف يتكلم. غسل الاستكانه بالماي الحار عشان يمكن واحد قبلي شارب فيها، ابيها pure. زين الحين سلنقة، انت ليش تتشحى معاي بهاي الطريقة؟ ترى ذبحتني ذبحتني، يلا اذلف جيب لي شاي وفكني. على امرك سلنحق باشا، على امرك. ايه على امرك سلنقح باشا. ابو الخليل. هلا. هلا، شلونك؟ هلا. شو اخبارك؟ هلا. ايش فيك؟ عسى ما شر، ويك اليوم ايش فيك؟ استلم سلنحق، هلا اصلي. بعد. لا اضرب رب الفلق. انت هي هي. بسم الله الرحمن الرحيم. شنو بسم الله؟ شايف ابليس الله يهداك انت. لا ما شاء الله، والله عبالي ذلالي قاعد يحاكيني. لا يبا. اي. طلب وينه؟ كيف شنو خير ان شاء الله؟ شكو انا شكو بطلوب؟ شنو شكو؟ مو اخوك، مو طبجتك. طبجتي؟ اي. تخشى على طبجتي. ها. من انت طبجتي؟ يلا عاد يلا تحكي علي، يلا يلا يلا، وين طلب وينه؟ تبي تطلب عبالك طلب. okay اخوي. اي. انا مربيه من سنعه، شو اسوي بعد؟ هذه وصية الوالد. الله يرحم ابوك. الله يرحمه. يعني ما تدري عنه؟ لا. ما تدري عنه؟ يعني شو الاشكال هذه قاعدة من الصبح علي؟ اقول إيه. اول شيء لما يطلعوا لك شوارب بعدين تعال حاكني. روح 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 روح، لا تكف حين اطشر ماء عن وجهك. طلع على الاشكال، شاف شكلك بين كل ضرس وضرس 3 ساعات مشي.